السلام عليكم ورحمة الله تعالى حبيباتي. اليوم إن شاء الله راح ندير لكم الفرماج، إن شاء الله فرماج بمعنى الكلمة، صدقوني يجي ما شاء الله. نروبو زوج شكاير تاع الحليب من نوع تاع لونالي باش يجيكم مليح. انا ندير هذاك، شوفوا حطوه فوق الفرن même pas 5 minutes، ما تروحوش وتخلوه، شوفوه برك تشوفوه ولا قرصة هكا شغل خبزه، طفيو عليه وخلوه يبرد لكم شوية باش ما يحرقكمش. صفوه في الصفايه، حبطوا له قبل الماء. voilà شوفوا كيش راني مطلعه انا المغرفه، حبطت له قبل الماء ومن بعد باش حبطته هو باش ما يتحلش ما يتفرزعش، يولي يتنحل هذاك التقراص هذاك شغل القرصه راهو شغل خبزه. صفوه مليح مليح وعصروه ب spatule مليح مليح فوق الصفايه هذيك باش يحبط له كاع الماء، لازم ما يكونش فيه الماء. صفوه مليح مليح، شوفوا ديروه في صفايه وعصروه مليح مليح، ومن بعد ديروه في كاسرونه، شكون ديروه في كاسرونه وشدوا ال fouet، واللي جاها صعيب ال fouet parce que يجيكم مع الاول شوية صعيب ال fouet، ديروا بالمغرفه، الا ما قدرتوش بال fouet ديروا بالمغرفه. شدوا مغرفه وديروا الطرف مغرفه تاع الزبدة، انا درت زبدة، اللي يحب دير مارغرين دير margarine normal، وديروا نص مغرفه تاع بيكربونات، مغرفه تاع القهوة تاع الملح، تحبوا تكثروا تحبوا ما تكثروش نتوما وحسب الذوق تاعكم. احكموا حبيبه تاع البيض متوسطه، ماشي كبيرة ماشي صغيرة، كسروها لداخل وحكموا بهذاك ال fouet ولا المغرفه، تكون تاع الحطب، مغرفه تاع الحطب خير احسن، ولا ال fouet ديروا به، خلطوا مليح مليح هذاك الاخر مع الاول قبل ما ديروه فوق الفرنو، خلطوا باش هذاك البيض هذاك يدخل كاع في وسط الفرماج، ومن بعد يجيكم ساهل فوق النار. كي تحطوا من بعد دوه فوق النار، حركوا مليح مليح، ما تخافوش كامل منه تقولوا فسد ولا ما فسد ما والو. نتوما كي تشوفوا نتوما راكم تلووه هو راه، نتوما كتدوروه هما راه هو يذوب حتى تشوفوه داب ولا liquide كامل. وشنو وجدوا باطا قبل ما ديروا الفرماج ديالكم، وجدوا la boîte اللي ديروا فيها، لانه لازم من الكاسرونه تفرغيه direct في la boîte هكذاك سخون، sinon يجمد لك. parce que انايا يعني جمد لي في البطة الاولى درتها، في ال deuxième نسيت ما وجدتش la boîte، درتو كيف فرغتو جاني شوية شد روحو، ما يلزمش يشد روحو، لازم تمتم تفرغو تمتم يجمد لكم هو. شوفوا كيفاش جمد لي شوية parce que فرغت في البطة الاولى و la deuxième ما فرغتش فيها. هاوليك شوفوا كيفاش فرغتونا في la boîte ال deuxième، صدقوني والله فرماج ما شاء الله. نتمنى برك ادعوا لي غير بالخير والصحة، هذا ما كان. كل ما تكون حاجة يعني في تاع الصحة راني نديرها لكم، وانتظروني ان شاء الله المرة الجاية ندير لكم فرماج تاع ريجيم تاع صحاب السكر ولا tension. نتمنى يا ربي تبعوني وديروا لي les j'aime وبارطاجيو معايا، ونتمنى ان شاء الله ديروه وتنجحوا فيه حبيباتي، والسلام عليكم ورحمة الله.